أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن وملائكته وكتبه ورسله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله.
غفرانك ربنا وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ولا تحملنا ما
أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. نعي التكبير، نعي التكبير. جزاكم الله، جزاكم الله. أحسنت وأجملت. زينة الحفلات القرآنية. أحسنت. الله يزيد. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها أحسنت. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. أحسنت. اللهم بارك فيك. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والأرض وما طحاها ونفس وما سواها
ألهمها فجورها وتقواها بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد أحسنت ما شاء الله. الله يزيد. اللهم زد فزد أحسنت وأجملت يا شحات محمد أنور الله الله أحسنت. يا سلام الجنة نور على نور الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد أحسنت ما شاء الله. الله يزيد. عظيم سبحانك يا رب إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
إلا